بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد خيري، قناة أوتوتانل. كل عام وحضراتكم بخير، عيد سعيد عليكم جميعا. النهاردة هنتكلم عن صيانة كلنا بنعملها، صيانة مهمة، هي صيانة تغيير زيت الموتور. هنتبع الخطوات المهمة اللي المفروض نعملها واحنا بنغير الزيت. بالنسبة للأدوات اللي هنستخدمها، في الأول هنستخدم طبعا معانا رقم واحد الزيت. أنا عن نفسي بستخدم الموتل من الزيوت الممتازة في الجودة والأداء. بعد كده هنستخدم اليد السيستم دي، والاستنشن الوصلة، ومفتاح الفلتر نفسه اللي هو اللي فوق ده، ومفتاح 17، والفلتر، فلتر الزيت بأكد لازم يبقى أصلي. فلتر الزيت بالذات لازم يبقى أصلي منعا للمشاكل. وهيبقى معانا بلور هواء أو ضغط هواء. أول خطوة مهمة هنعملها قبل ما نغير الزيت، الخطوة المهمة لازم هيبقى الموتور بارد تماما. هيبقى الموتور بارد، لأن الموتور وهو سخن من ضمن الأخطاء اللي بنقع فيها برضو واحنا بنغير الزيت، بنروح على طول عند الفني أو عند المكان اللي بنغير فيه الزيت ننزل الزيت على طول، والموتور بتبقى أجزاؤه من جوه سخنة، والزيت نفسه بيبقى في حالة تمدد ودرجة حرارته عالية، وبنحط الزيت الجديد مرة واحدة. فاحنا كده بنضر الأجزاء الداخلية للموتور. فالأفضل الموتور يبقى بارد، ونبدأ بتصفية الزيت القديم ونحط الزيت الجديد. هنشوف مع بعض الخطوة التانية. تاني حاجة هنفك غطا الزيت، وهنشيل مقاس الزيت. تاني حاجة مع مفتاح 17 اهو. معلش اعذروني على التصوير، انا ماسك الكاميرا بايد وبفك بايد. هنفك، هيبقى معانا طبق زي ده كده او اي حاجة بلاستيك ننزل فيها الزيت القديم. هنحل بشويش عشان ما نبوظش الصامولة نفسها. خلي بالنا نكون لابسين برضو جوانت يا جماعة، معلش انا نسيت، عشان الزيت القديم برضو بيبقى وحش على البشرة. هنسيب الزيت القديم يتصفى لغاية الآخر خالص. خلي بالنا من الصامولة دي. اهو دلوقتي هنفك الفلتر يا جماعة بمفتاح الفلتر اهو، استنشب. مش هنتعافى عليه طبعا واحنا بنفك، بالراحة لغاية لما يحل. انا هويته بس شوية عشان خاطر الوقت والتصوير. لو كده هو حل اهو. هنحط بعد كده الطبق اللي بنفرغ فيه الزيت عشان الزيت اللي هينزل، ونبعد طبعا نفسنا شوية عن الزيت. هنحله بالراحة وناخد بالنا. ده الفلتر اهو يا جماعة. دلوقتي الفلتر الجديد اهو. هنجيب حبة زيت من الجديد قبل ما هنركب الفلتر الجديد اهو على الجوان بتاعه ده، عشان يركب معانا بسهولة
وما يحصلش في الجوان اي مشكله. هنجيب زيت هنمسحه بالزيت الجوان كله كده اهو، بالزيت الجديد، عشان ما يعملش معانا مشكله ويقطع مننا او يسرب زيت. وهنيجي على الفرغه الداخليه دي اهي بتاعت المسمار، هنمسحها بالزيت. قبل ما هنقفل الفلتر الجديد بالمناديل الورق، وهنمسح مكان الفلتر القديم الزيت اللي على البلوكه بتاعه الموتور، عشان الزيت القديم ده ما يعمل لناش ريحه لما تشتغل العربيه والموتور يسخن. هنركب الفلتر بالراحه يا جماعه، بشويش طبعا، مش هنتعافى برضو عليه، وهنركبه عشان يبات مظبوط ما يسربش زيت معانا بعد كده. هو حتى بص انا بلف اهو، بيلف بسرعه معايا عشان هو راكب مرتاح ومتزيت، بعد كده ما يسربش معانا. دي الطريقه الصحيحه. هنحرق عليه بايدينا، بعد كده بالمفتاح. دلوقتي انا هنفخ هواء في المعيار بتاع الزيت انا يا جماعه، عشان بيبقى فيه رواسب في الكارتيره تحت. الرواسب اللي في الكارتيره دي بدنها بيبقى بواقي حاجات بسيطه في الكارتيره، فانا هنفخها بالهواء من مقاس الزيت هنا اهو. هنفخ هواء، او اللي عنده ضغط هواء او بلور او اي حاجه هتنفخ هواء هنا، هتنزل بعض الرواسب اللي موجوده في الكارتيره. خلاص يا جماعه، دلوقتي هننزل نقفل طبه الزيت في الكارتيره. انا نظفت الطبه اهي، نظفتها خالص عشان ما يكونش فيها اي وساخه. قبل ما اقفلها هننزل نقفلها، وبعد كده نحط الزيت الجديد. دلوقتي بعد خلاص ما قفلنا الطبه ومسحنا الزيت من عند الكارتيره ونضفنا من تحت مكان ما اشتغلنا، هنحط دلوقتي الزيت هيبقى فيه طريقتين يا جماعه. الطريقه الاولى اللي هي عن طريق الكتالوج، بيبقى مكتوب فيه الكميه، كل واحد يراجع الكتالوج بتاع العربيه اللي عنده. ما نفعش هنروح للمواقع بتاعت الزيوت، يعني موتيل اي نوع ايا كان، هتلاقي الشركه نفسها منزله على السايت بتاعها الاويل سيلكتور. هتخش وتكتب الموديل بتاع عربيتك ونوعها، وام بي اي ولا جي دي اي و1600 ولا 2000 ايا كان السعه اللتريه عندك، هتكتب موديل العربيه والطراز بتاعها، وهو هيقول لك اللزوجه المطلوبه والكميه اللي المفروض تتحط في العربيه. الطريقه العاديه كده كده اللي احنا عارفينها كده كده، يعني المواتير بتاعتنا في الاغلبيه ما بتاخدش اقل من 3 لتر، والفلتر نص يبقى 3.5. اما اللي مش عارف، يعني اللي اشترى عربيه مستعمله ومش عارف ومش لاقي حتى عن طريق الانترنت ولا المواقع، يبقى ممكن هنعمل ايه؟ هنحط 3 لتر. الموتور عندي 1600، هحط 3 لتر، هحط 3 لتر من الزيت، وهقفل وادور العربيه وتسخن العربيه لغايه لما تسخن. يتمدد الزيت نفسه، وبعد كده يعني دقيقتين 3 دقايق 4 دقايق اطفي الموتور واستنى 3 4 دقايق واشيل معيار الزيت. هيبان معايا معيار الزيت. احنا عندنا معيار الزيت هنا اهو، المفروض فيه اللو والفل. المفروض لما احط الزيت يكون ملامس العلامه بتاعه الفل، ملامس العلامه، ما يكونش ازيد. الازيد ده هيعمل لنا مشاكل في الموتور، احنا في غنى عنها. المفروض يبقى ملامس النقطه بتاعه الفل، يعني لو حتى لو اقل سنه مفيش مشكله، الزياده هو اللي مشكله. يعني الزياده عشان نكون عارفين الزياده هي اللي مشكله. فهيبان معانا بقى هو قبل الفل، يعني هنلاقي مثلا اللي باقي اللي هو النص لتر او اكتر، فهنزود لغايه لما توصل معانا
لغاية علامة الفل. ده اللي مش عارف هيعمل الكلام ده، هيحط 3 لتر ويقفل ويسخن العربية توصل لدرجة حرارة التشغيل ويطفي الزيت عشان يتمدد، فأقدر أعرف المعيار بتاعه الصحيح، هو سخن وتمدد. فبالطريقة دي هدخل المعيار وأقيس الزيت، هيبان معايا بقى معياره الحقيقي وصل لغاية فين. لو هو نقص هزود لغاية لما توصل لعلامة الفل. انا حطيت 3 لتر يا جماعه، وشغلنا العربيه اهي، شغالين العربيه. حطيت 3 لتر ونستنى شويه لغايه ما تسخن العربيه. هننزل نطمن تحت برضو نشوف فيه تسريب زيت ولا لا. عشان نشوف شغلنا نضيف الحمد لله رب العالمين، مفيش تسريب زيت، مفيش اي مشكله. بطلت العربيه يا جماعه وانتظرت 4-5 دقايق وزودت الكميه اللي هي اللي ناقصه. دلوقتي هنشوف معيار الزيت نفسه، وادي معيار الزيت اهو يا جماعه، اعتقد واضح قدامكم، هو ملامس اهو علامه الفل. قبل ما هختم الفيديو كنت حابب اقول نصيحه مهمه جدا لينا كلنا. هنحاول كل 3 مرات غيارات زيت، كل 3 مرات ما نغير فيهم الزيت هنحاول نفك الكارتيره وننضفها كويس من جوه من الرواسب اللي فيها كلها، والمصفى اللي ورا الكارتيره كمان هنفك المصفى نفسها، بتبقى معبيه وساخه ورواسب، وهننضفها وهنرجع نقفل تاني. دي نصيحة مهمة جدا يا ريت كلنا نعملها. بكده أكون وصلت لنهاية الفيديو، يا رب أكون قدرت أقدم حاجة نقدر نستفاد منها. كل عام وأنتم بخير ودمتم سالمين، والسلام عليكم.